عارف انت وانت بتتفرج كده، عارف اللي هو شغل ايه، خد الميداليه دي وسك من بكره. ابسط، عارف اللي هو ايه يا عم، الفضه غاليه، الفضه غاليه والدهب غالي، يعني انتوا ما كنتوش قادرين تاخدوا جونين ثلاثه من الماتش ده تجيبوهم في الماتش اللي فات وكسبنا. والله، والله اصل كان يعني تحس الماتش ده انت ايه، متسهله وماشيه، وبتشوط شوطات غريبه بتخش وفاول، والحارس بيعمل الكرة كده ما تفهمش ايه ده، ما تفهمش حاجه كده بجد غريبه. والله تخليك تقول يعني لا اله الا الله. وبعدها قبل الماتش يقول لك فريق اوراوا الياباني صاحب الدفاع المنظم والدفاع الذي لن تستطيع ان تخترقه الا بمعجزه. بص هري بقى، كله هري في الملبس، والفرقه دي قد ايه مش عارف ايه، وهي فرقه ملط يا جماعه. ده في الدقيقه 70 ولا في الدقيقه حاجه و60 نزلوا واحد جد عنده دقن كده وبتاع، تحسه اصلا راجل مسن، اللي هو مثلا ايه اخو المدرب، إيه ابن عمته حاجه كده، اللي هو ايه اتزنق يلا, يلا انزل انزل جايز تعمل اي حاجه. والله تحس فرقه تصعب عليك. اه هي فرقه هجوميا برضو ما كانتش موجوده، يعني هجوميا الجونين اللي جابوهم جون غبي قوي، علي معلول بيصلح الكره للواد اللي اسمه كانتي ده، ما تفهمش ده نسخه صيني اصلا حتى مش نسخه ياباني، بيجيب جون. والكره التانيه من بيلين يعني ما تحسش ان هم عملوا خطوره عليك قوي، انت اللي اتمرقعت. يعني قبل اي حاجه لازم محتاج بس اول حاجه مهمه ان انا عايز اشوف احمد نبيل كوكا بيلعب اساسي بعد كده في نص الملعب. ما تقوليش بقى اللعيب الناشئ والصاعد الواعد وعنده 22 سنه وجاي وياخد والخبرات والمش، يا جماعه 22 سنه ده في البيك بتاعه بره، فاحنا يا ريت ايه نشوف الكابتن ده بيلعب اساسي بعد كده جنب امام عاشور وجنب مروان عطيه، وجنب مع شوف بقى انت عايز تحط مين، بس انا بجد احمد نبيل كوكا رائع يعني. فانت بتنزل يا باشا على طول الجول الاول ياسر ابراهيم. ياسر ابراهيم ده اكتر واحد اتبسطت انه جاب جول. ياسر ابراهيم ده يا عيني بص بيعمل كل حاجه، بيعمل كل حاجه، بيدافع ويهاجم ويجيب اجوان ويعمل كل حاجه. جايب 3 اجوان في كاس العالم للانديه، جايب 3 اجوان في كاس العالم للانديه ياسر ابراهيم يا جماعه. ياسر ابراهيم قليلا من الاشاده بياسر ابراهيم. محمد هاني بياخد قرار التصويب ما تفهمش ايه اللي بيحصل، ياسر ابراهيم بيلاقي الكره قدامه الحارس صدها بقى رجعت، عملت بند ما تفهمش انت ايه اللي حصل. ياسر ابراهيم بيلاقي الكره قدامه بيحط جول، فبتبقى 1-0. بعديها والله لاول مره تلاقي ان الاهلي بيجيب جون وعايز يجيب التاني عشان يخلص، سبحان الله. على طول بعديها كوره نبيل كوكا الرائع الخلاب الممتاز الجميل الفاتن الساحر السريع النشيط الهداف المقاتل المحارب، بص كل حاجه، بيخش يقطع على طول ويديها لبيرسي تاو اللي بيفنشها في نص الجول. بس هو الحارس ايه اتسيستم ان هو هيطير لانه قال اكيد يعني هيفنشها في الجنب، فهو قام جاي طاير لا الكره كانه حاطط بيرم بالظبط. كان في احصائيه مكتوبه في بدايه الماتش في اخر الشوط الاول كده ان الاهلي بيسترد الكره في خلال 13 ثانيه، وده رقم ممتاز. 13 ثانيه ده اللي هو كل الكره اللي الاهلي استردها حسبوها عملوا لها حساب كده اللي هو الوقت وكده يعني، لحد ما توصلوا ان في 13 ثانيه الاهلي بيبقى جايب الكوره، والفرقه الثانيه بيبان ان هي انت خلاص انت ماسكها عمال تديها يمين وشمال وبص 2-0، وكله قال لك ده التالت جاي والرابع وايه، هيعملوا حفله على الضيق كده عشان ايه يعني، ايه عارف اللي هو ايه صالحني وانا الصالح على طول يا عم، صالحني وانا الصالح على طول، اللي هو في نفس الفكره. فهو حسبت بقى انهم يعملوا حفله على الضيق. امام عاشور بياخد كل كره يرقص واحد والتاني، واول مره تشوف امام عاشور بيجري، واول مره تشوف امام عاشور بيتزحلق ويقطع كور وبتاع، تحس ان هو النهارده فاق شويه بعد ما كان بيتمشى حرفيا اللي هو ايه كل الكره بتجيله كل ايه حاجه اللي هو الترقيص والباص بتاع. لكن شغل الدفاع ده والله ما عندنا، مش موجود الكتالوج بتاعنا، والله مش موجود. لا لا، الماتش النهارده لا هو بيدافع وبيعمل كل حاجه، بياخد اتنين وعنده الترقيص اللي هو يعمل انه هيروح يقوم جاي قاطم لجوه، دي عملها كذا مره كانت بتمشي معاه، بس في مره لو كان راح عمل اي حاجه غير ان هو يعملها كانت هتخش جوه. بعديها بيقرر دفاع الاهلي العظيم بقياده كابتن علي معلول ان هو والله ايه الفرقه شكلها غلبانه وشكلها يعني فرقه ايه يعني ايه على قدها وبتاع، فاحنا ايه نخليهم يجيبوا جون يا عم، خلينا نعمل سسبنس، عايزين نعمل سسبنس. بيخش علي معلول براسه يديها للواد يحط جون، ويا ريت تشترك في القناه وتحط لايك. تقول لي إيه العلاقه، اقول لك انت وصلت لحد هنا اشترك في القناه وحط لايك خلاص. فالمهم بعديها بيخش الواد كانتي الريبليكا ده النسخه ب 3 يورو، بيخش يحط جون ما تفهمش الشناوي ما اترماش والكره متشاطه والشناوي فيه الاثنين لعيبه ما تفهمش الجون داخل ازاي يعني. المهم ان هو بيتحط الهدف الاول، بتنزل الشوط الثاني محمد هاني بيديهم بيلين يحطوا التعادل، تبقى 2-2. عارف اللي هو انت هين عليك تجيب ريموت الشاشه وتجيب ريموت التكييف وتجيب اي حاجه وتحدفها في ام الشاشه حرفيا،
والله يعني انت كسبان 2-0 وتقدر تقلبها سيرك وفرقه قدامك مش شايفه، ليه تخليها 2-2 يا حبيبي؟ ليه يا بابا؟ ليه السسبنس والاثاره الغير من غير هدف دي؟ ليه اثاره؟ ليه اثاره؟ ده حتى ماتش على المركز الثالث يعني. اه يا سيدي المركز الثالث ده حلم لبعض الانديه مش عايز اذكرها. انديه ما بتروحش البطوله، انديه بتروح البطوله وبتخرج من المركز الاول ماتش. مش هقول تجيب سيرتك يا صن داونز والوداد يعني، والناس دي. بس يعني برضه احنا الواحد خد البرونزيه كتير فكان عايز يشوف السيلفر يعني. ويعني ولا هو السيلفر غلي والذهب غلي يعني. الاهلي 10 دقايق كده تراجع غريب. انت مش فاهم، انت واقف وانت بترجع ورا ليه يا ابني؟ ليه ما تفهم؟ ليه لازم في اوائل الشوط الثاني ترجع ورا لحد ما كولر لاول مره بيغير قبل الدقيقه 70؟ يا جماعه ده حدث. اي نعم هو نزل 2 لعيبه، واحد منهم ما لمسش الكوره لفاول وقام بقى يبرطم بالفرنساوي، ما صدق يلاقي حكمه بتاع قال لك يعمل جو ولا بتاع، قام يبرطم شويه. وهو ده اللي عمله في الدقيقه حاجه و90. وكابتن كريم فؤاد اللي باين عليه ان هو سريع جدا بس محتاج يظبط نفسه شويه في الدريبل، لان هو سريع جدا جدا بس محتاج يظبط نفسه في الدريبل ويهدى كده ويركز. انت لو انت مثلا واحد والله مثلا رحت تعمل تجيب فشار ولا بعدها رجعت قمت تعمل اي بتاع وبعدها رجعت والله تشوف ايه اللي حصل ولا بتاع، مش هتعرف، مش هتاخد بالك اصلا ان الطار نزل. يعني انت مش هتاخد بالك ان الطار نزل الا فين؟ على الدقيقه 90. يعني اللي هو ايه، ده طاهر في الملعب والله يا جماعه. وعلي معلول بيجيب جون، اقسم بالله انت تتفرج عليه تقعد تضحك ضحك، تقعد تضحك. ده كومبو هطل الكره عرضيه من امام عاشور زي الزفت، بترجع من المدافع بتاعهم والله بيعمل اسيست لكابتن علي. كابتن علي هو بيشوط عارف ان هي اخرها هتخبط في وقف عدى يروح كورنر. ويا ريت لو علي معلول حد يوصل له الفيديو ده ويساله بذمتك وانت بتشوط مش عارف ان هي هتخبط وتروح كورنر؟ اكيد هو في دماغه كده لو ناخد كورنر بقى وارفع بتاع محمد عبد المنعم يخش يحط جون، نعمل اي حاجه نستفيد منها باي بتاع. هي كره متطرفه اصلا. علي معلول بيخش يحط وش رجله، المدافع بتاعهم بيقول له ايه عنك يا باشا عنك، يوم جاي حاطط رجله. طب هو حط رجله عمل ديفليكشن بس لسه في ايد الحارس، عايز بيعمل ايه بقى؟ شوف انت العظمه الحارس بيعملها كده، تحسه بيهش ناموسه ولا شاف دبانه معديه قدامه فزولته ما تفهمش بيعملها كده. ايدي علي معلول والله بيبص ايه ده الكوره جون. ما اتحسبتلوش بس يعني اللي هو حاجه كده بجد. جون يخلد اجمل جون في تاريخ كاس العالم للانديه كله. معلش ده جون محترم وجون في حتى يعني بص في حمز. الجون عظيم جدا. احنا كده والله مستكفيين يا باشا وشاربين ازازه السفن ومش عايزين حاجه تانية من الدنيا. بعديها بقى بتقعد في لوب كده، بتخش لوب كده من الدقيقه حاجه و50 كده لحد تطلع منه الدقيقه 90. ما تفهمش ايه اللي بيحصل في الملعب. كل اللي بيحصل يا باشا ان هم الفرقه الثانيه نزلت جده اللي بدقنه ده، تحسه راجل كبير عنده 3 عيال ورب اسره وكده، بينزلوه والله بيعملوا تغييرين 2 3 لعيبه انت ما تفهمش اصلا مين. كوكا بيحط جون بس بيتلغي، والله العظيم صعب عليا يا جماعه، كان يستاهل جون الراجل المحترم ده. بعد ما احتفلوا وبتاع وهللوا وهيصوا وبتاع وايه قاموا جايين لاغيين. والله مش مشكله لان الحكم النهارده يعني انا مش فاهم، الحكم النهارده تقريبا ما عندهاش اخطاء تقريبا. انا ما افتكرش ان هي في اي حاجه فيها غلط ولا مثلا حسبت حاجه غلط ولا حتى فاول غلط ولا اي حاجه. وبعديها والله الفرقه اليابانيه كوره تهديد، الشناوي بيعمل كده يشيل واحده ملهاش لازمه كده اللي هو كده شالها، وشويه هجمات كده ملهاش ريحه اللازمه. الاهلي بيجي له فرصتين 3-على-1 3-على-1. احمد نبيل كوكا بيتاخر يديها لامام عاشور بيتاخر تتقطع، ترجع كره تانية امام عاشور والله انا عايز اشوط حاسس اني روبرتو كارلوسينيوم بيشو يوم جاي شايط تخبط وتروح عليها مرتده وشويه هطل وعبط كده في الملعب بدون اي لازمه وبدون اي داعي. بنوصل والله يا حبيب قلبي يا راجل يا محترم يا كبار يا اللي اكيد عملت لايك واشتركت في القناه عشان انت راجل مفيش منك اتنين، انت راجل عظيم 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 تاني، انت بجد راجل عظيم حقيقي. علي معلول بقى بياخد فاول، انا قلت الفاول دي لان كان في فاول قبليها برضه من نفس المكان شاطها في السماء وكانت الدقيقه حاجه و90 97، قلنا هو هيشوط الفاول في السماء والحكم يصفر بارك الله في المرزق وخدنا البرونزيه وزي الفل. احنا والله مبسوطين وانت مبسوط وهو مبسوط وهي مبسوطه، مش قوي بس يعني كويس. علي معلول بيخش يحط فاول ليونيل بيبسي واحده بشماله بيحط كرة صاروخ.
الحارس كانت في ايده بس صعبه قوي صعبه قوي، هو اترمى عليها حاول يجيبها، خدت ايده ودخلت من قوتها. بس يا جماعه علي معلول بيجيب فاول كل قرن، ولازم يبقى الفاول حلو. فوالله بيخش يحط فاول بيخليها 4-2. وايه بعد ما كان مضيع بيلن، نسيت اقول لك انا على البيل اللي هو ضيعها، الامام عاشور كان عايز يشوطها وكان يسيبه يشوط وبيخلص الماتش. بيخلص الماتش ماتش ايه تحسه ايه، مره مرور الكرام. هم حبوا بس يعملوا شويه سسبنس زي ما انا لسه حكي لك سسبنس ايه، وتخرج كده زي الراجل المحترم. يا ايه ده، ايه اللي انا شايفه ده؟ انت راجل عظيم بجد بجد، ايه ازاي؟ او انت ست عظيمه، اي حد بيتفرج على الفيديو ده انت بجد وصلت للمرحله للنقطه دي، انت بجد حد تستحق كل الاشاده وكل انواع التكريم. فلذلك يا ريت انت راجل محترم وعسل وسكر، انزل حط لايك واشترك في القناه عشان يوصلك اي فيديو جديد بننزله.